يظهر لي سي رشيد مباراة معناها يظهر لي calme، اما على البنك على الواحد نحسوها مباراة سخونة، ما نعرفش، احتجاجات كبيرة. هي مباراة معناتها في الخمسة جولات الأخرانيين في المنعرج الأخراني تاع البطولة، صاحب الطليعة وفريق يلعب تفادي النزول، كانت سخونة، زادوا سخنوها ربي يهديهم المسؤولين والفريق اتحاد المنستيري على الحكم من قبل المباراة، حبوا يعملوا عليه ضغط. كهو bon، وفي الماتش كي زاد بشوية تشنج، شوية tension، كهو donc. شفنا هيئة النادي الافريقي معناها حاولت تلفت نظر الحكم باش يوقف المباراة على الجمهور، يظهر لي جمهور اعداد كبيره. اي، هو كنا باش نوضحوا للناس، هو huis clos sanction، donc حتى القوائم هذيا والاستدعاءات وكل ما تصحش فيه، تصح فيه كاشي قائمة واحدة تضبطها الرابطة وتبعثها هي للامن، تبعثها هي معناتها تفرضها الاتحاد المنستيري، ونتسماو احنا ضيوف هنا كيفنا كيف الاتحاد المنستيري، معناها فما 15 واحد فقط يدخل ولا 10 ولا العدد اللي تضبطوا الرابطه. bon، حتى لقى الجمهور يغني معناها اليوم. Bon، مش هو اللي ياثر في اللعبه، لكن خليت معناتها المباراة معناتها تكون في جو معين وسبان من المباراة، ضغط من المباراة، وكاو احنا صحيح عملنا الدخول نتاعنا ما كانش مع الشوط الاول، معناتها ضيعناه الحق نتاع ربي. deuxième mi-temps ولينا نجريو ورا النتيجه، ولا معناتها نجريو الوقت يجري وصار تضيع وقت بقى، كله ذا داخل في اللعبة معناتها جاهز وكل، مازال كل شيء بين يدينا، مازلنا في المرتبة الاولى، نربحوا ماتشواتنا، نهزوا البطولة ان شاء الله، وكهو هذا هو. يظهر المسؤولين الافريقي مستائين من اللي بدر من برهان غنام بعد المباراه. اي، علاش؟ خاطر نحاولوا احنا ديما بالاخص في المباريات اللي نلعبوهم نعرفوا فما فرق تحاول تاثر حتى على اللاعبين اللي كانوا يلعبوا عندها. احنا في ال club ما نحاولوا باش يكون معناتها قدر في النادي الافريقي وقدر في اللاعب وقدر في الفريق اللي ينتمي له اللاعب هذا، ما نحاولوا معناتها نبعدوا كل البعد عليهم اللاعبين نتاعنا. للاسف بابا برهان لاعب معناتها جانا صغير في النادي الافريقي وعرفوا النادي الافريقي، ما كانش عليه باش يصدر منه كلام من النوع هذا. كاو للاسف هو ربي يوفقه وكل، لكن ما كانش عليه باش يرد الفعل ولا باش يعمل اراده فعل مع النادي الافريقي اللي هو الفريق اللي الراي العام الكل يعتبر له فريق الام معناها.